هاليوم أنا أريد أشوفكم شلون أنتوا زينون وجه. وايد ناس يسألوني ليش أنتي تزينين وجهك؟ أنتي رجال؟ أنتي مخبلة؟ شبيك؟ وايد ناس يعني ما يفتهمون ليش أني أزين وجهي. بس أنا أقول لكم أنا أول شي من أنا كنت أسوي بلوجينج وايد مرات من قبل مارلين مونرو، إليزابيث تايلور، هم قبل كان يزينون وجههم، وأني استغربت شون هاي بنات كلش حلوين، هم معروفين على بيوتي، هم كثير حلوين، شون هم يزينون وجههم وبين كلش حلوين. وأني أدي وايد شعر بالوجه، أدي وايد شعر كل مكان أدي وايد شعر، وزوجي ما أدى أي شعراية لأن هو من البرتغال. أنا استغربت وأنا قلت يمكن أنا لازم أزين وجهي. أنا وايد أكرت على هاي ريزرز، وليش واحد يسوي هاي شنو benefits ماته. بعدين أنا شفت وايد benefits. أول first benefit من واحد يزين وجههم كثير زين على exfoliation. كل ما يتبشر يروح وبشرة يصير كثير ناعم، كثير حلو، كثير smooth. هذا أول شيء كثير زين. وثاني شيء كثير زين على تجاعيد، على wrinkles. من واحد exfoliate ويعني يروح هاي dead skin، بعدين wrinkles يصير أحسن. just هاي شيء يعني مهم، وايد يساعد على wrinkles وايد. من أي واحد يعني توخرين بشرة ميتة، بعدين wrinkles يصير أحسن. هاي كثير مهم. بعدين ثالث شيء وكثير مهم، وإلى قد شوي شعر بالوجه وايد تحبين هاي الشيء، يروح شعر وكلش زين لأن شعر ما يرجع ثخين. وهاي يعني أنا شفت هاي أنا استغربت يعني ليش أنا أسوي waxing، أسوي threading، وكل مرة أنا أسوي هاي الشيء أدي حبوب وأدي يعني acne وكلش يعني بشرتي ماتي يصير كثير sensitive. ليش أنا أسوي هالشكل وبعدين razor يصير يعني أحسن. أنا الحين بس أزين وجهي واحد أيام بالأسبوع، يعني بشر ماتي صار وايد أحسن، صار أكثر سموث، أكثر ناعم، وشعر ماتي ما صار أكثر ثخين أبدا، بالعكس صار خفيف، أحسن. أول شيء لازم تعرفين لازم من واحد يزين وجههم لازم يستعملون فد موس زين. اكو وايد انواع، اكو هالشكل يعني كثير صغير كلش زين فوق وفوق حواجب. اكو مكان يعني كلش صغير مكان، وتريدين يعني بالضبط بالمكان اكو صغير كلش زينين. بعدين اكو ريزرز هالشكل يعني كلش صغير كلش هاي زين على حواجب لان كلش بريسايس. اكو وايد منهم. انا استعملت كلهم، واكثر شيء انا حبيت هاي. انا استعمل هاي يعني صرت سنتين كلش وايد أحبه. اسمه توينكل روز، كلش رخيص يعني يمكن $1 إلى 2، يعني مو كلش غالي، وايد زين. هذا من كوريا، وجس أنا يعني أكثر شيء هم بالكوريا هم استعملوا هاي الشيء. أنا أحب أشتري منو expert، وهم كلش expert. أنا وايد أحب هذا. وايد ناس هم يحبون يستعمل موس تستعمل بالرجلهم. أنا ما أحب هاي الشيء أبدا لأن هاي كلش طويل كلش لونج، وما تقدرين تخلي بالمكان انتي تريدين، يعني يروح كل مكان، وهاي مو زين، هاي مو احسن شيء على وجه. اذا تريدين تستعملين في الريزر هالشكل، في الموس هالشكل، لازم تستعملين كلش خفيف وما تخلين وايد، لان هذا شوية يعني هذا مو مال وجه، هذا مال رجل. لازم يبين يعني لازم يستعمل كلش خفيف. اول شيء انا ما اخلي اي شيء على وجهي، ما اريد ماي، ما اريد شيفينج كريم، ما اريد اي شيء على وجهي، اريد كله يابس. اذا ادج ماي لو في شيء على وجهك بعدين يصير ثخين. اكثر شيء مهم تسوين كلش delicate، يعني
شوية بشوية ولازم يصير يابس. إذا أنتي تسوي هالشكل بعدين شوفين وجهك يصير حلو وبشرات ماتك يصير كلش ناعم ورينكل يصير أحسن والشعر ماتك يروح يعني شوية بشوية بعدين وجهك يصير كلش حلوة. أنا أشوفكم أنا أول شيء أنا أبدأ ويا هاي مكان لأن أدي شوية شعر يعني كلش ناعم من أستعمل ليزر حتى يروح شعر ما يشتغل هنا لأن الشعر كثير ناعم. أنا راح بس أبدأ ويا هاي عادل ريزر اسمه توينكل روز من أمازون. أو بعد بس شوية أقيس شوية أجر وجهي شوية مو وايد ما أريد يعني أجر وايد لأن ما أريد يصير يعني أكثر ساكينج لو أي شيء. أنا بس أجر شوية وبعدين أخلي هاي بس أنا أخلي ينام على وجهي بعدين شوية turn it this way حتى شوية يصير يعني مثل angle بس شوية شوف هالشكل بعدين هالشكل وبس شوية كثير صغير كلش ناعم أسوي وكلش يعني small movements مو كلش ثقيل ومو كلش طويل شوية كلش أنا أسوي هاي gentle على وجهي وبس أخلي فوق شون شعري يطوى أني shave opposite شوية وتقدرين تشوفين على razor الشعر وحتى تقدرين تشوفين بشرة ميتة يعني مو حلو أبدا مو حلو. إذا أنا أشوفكم على هذا تقدر تشوفون شوية شعر شوية بشرة ميتة يعني هذا شلون لازم يصير. ما تريدين وايد هنا ما تريدين يعني هاي الدواية الشعر لازم بس شوية إلا أنتوا تستعملون شوية بالشوية يصير أحسن. أنا بس أكل أسوي بعد أنا أحب أكثر شيء أستعمله هنا كان أدي شعر هنا بس راح أكثر شيء منه وأسوي هنا. إلا أنت تريدين يعني تغيرين حواجبك هاي كلش زين حتى تغير بعدين يرجع بالضبط شون هو كان growing. أنا بس شوية أسوي بعد أنا ألزمه هاي فوق وبعدين شوية بس هالشكل شوفون شعر شوفون بشر ميت. اوكي شوفين الشعر مالتي كثير ناعم كان قبل كثير ثخين كثير طخ وهسه صار كثير ناعم تقدر تشوفين شلون ناعم شعر كثير ناعم. وانا في الواحد من انا ازين رجلي لان انا ازين ويا ماي رجلي صار كثير ثخين شعر. انا هسه سويت ليزر ما ادي بعد بس قبل كان ادي وايد ثخين شعر ووجهي بس استعمل ريزر هاي مال الوجه وما استعمل اي ماي ووجهي يعني شعره صار كثير ناعم. انا وايد احب هذا. اكو مكان هنا شوية بشرة ماتي شوية هنا شوية حساسية اخلي كلش very light اسوي كلش خفيف بهاي المكان لان بشرة شوية حساسية وشوية ناعم مثل هاي مكان ما أدي وايا شعر بس أدي وايا بشرة ميتة كلش أحب أسوي هنا مكان بس لازم تسوين على كيفك حتى ما ترخين خواجبك. ممكن بهاي المكان استعمل هاي صغير كلش زين بهاي المكان هاي زين مال الحواجب. أنا إيش قد أحب أزين وجهي أنا وايد أحب أزين وجهي لأن بشرتي ما تصير يعني clear كله يصير حلو يعني يغير مكياجك حتى ويغير بشر مالتك بس لازم يسوي خفيف. هدو حواجبي ما أريد أسوي تويزنج بس أريد أشيل هاي بس شوية أسوي هنا شوية. أنا وايد أحب أستعمل ريزر مال الحواجب لأن أحسن من تويزنج. إلا واحد يسوي تويزنج لو واكسينج لو ثريدنج بعدين ممكن الشعر يرجع بالمكان يعني شوية غير تقدر شعر هنا لو ما يرجع shaving وايد أحسن.
أنا خلت فيديو على إنستغرام ماتي من في الواحد كان يروح كل بشر ماته ويا ريزر. هاي ممكن كان أتفشي على وجه ماته بعدين هي غير هي وخرت وياه، بس لا تخلي وايا بريشر مثل ذاك، يعني كثير مو زين اللي استعملين ثقيل بريشر، مو زين. لازم يصير كلش ناعم وكلش جنتل، هذا أحسن شيء من واحد يزين وجههم. هذا شلون أنا أحب أزين وجهي، وأنا الحين صرت سنتين وجاي زين وجهي كل أسبوع وأنا كلش غاية أحبه. إن شاء الله أنتوا حبيتوا هاي الفيديو، وكومنت down below comment below قولوني شنو أنتوا تريدون وشوفون أنا أسوي بالعربي. عربي ماتي صار شوية أحسن، أنا الحين وايا أحاول حتى أعلم عربي. قولوني أي شيء تريدون تشوفين، أنا إن شاء الله أقدر أسوي فيديو لكم. please سوي فيديو thumbs up وسبسكرايب، وبعدين أشوفكم بعدين. مع السلامة.